يمكن أكثر خلطة منتشرة بين الناس لتفتيح منطقة الإبط هو الليمون أو خلطات فيها ليمون، وأنا بدوري أحذر من هذا الشيء. الليمون حمضي، يسبب تهيج في منطقة الإبط، يسبب نتائج عكسية ويزيد السواد. إذا في شخص يمدح الليمون، ترى في بمقابلة 10 أشخاص يشتكون من أن الليمون زاد السواد في منطقة الإبط عندهم. أكثر شيء يمكن يفتح الإبط ان ما نستخدم عليها شيء يهيجها. استخدمنا مثلا مزيل للعرق او ديودرنت، يكون نوع ما يسبب تهيج وحساسيه في منطقه الابط. مع الوقت راح تلاحظون انه قاعد تفتح المنطقه شوي شوي تدريجيا. هي افضل طريقه لازاله الشعر في منطقه الابط او الاندر ارم، لان هي السنه وهي الفطره وهي الاصل سواء للرجال او النساء. من ناحيه طبيه، خلينا نقارن بين نتف الشعر في منطقه الابط بوسائل ازاله الشعر الاخرى الحديثه. بالنسبة للواكس أو الحلاوة أو النير، ممكن يسبب إكزيما تلامسية اللي بدورها تسبب تصبغات. أما نتف الشعر في منطقة الإبط ما يسبب هذا الشيء. بالنسبة للليزر، دائما يسبب تعرق زائد واحتمال يسبب حروق. أما نتف الشعر فهو آمن وما يسبب هذه الأشياء. بالنسبة للموس أو الشفرة، تعتبر طرق جيدة، لكن إذا ما كانت الشفرة حادة أو شلتوا عكس ممكن تطلع حبوب. أما نتف الشعر أبدا ما يسبب هذه المشكلة ولا يسبب حبوب. يقولون نتف الشعر يسبب ارتخاء في الجلد، وهذا الكلام غير صحيح. ارتخاء الجلد يسببه نزول مفرط في الوزن أو الكورتيزون أو بعض الأمراض الجينية، مو من بينها نتف الشعر. في شيئين رئيسيين يسببون سواد أو اسمرار في منطقة الإبطين أو منطقة الأندر آرم. الشيء الأول السمنة. الشيء الثاني مزيلات العرق الرديئة. شلون نعرف أن الديودرنت سيء؟ يكون في نسبة كحول أو نسبة عطور أو نسبة بارابين. وجود مثل هذه المواد مع الوقت تؤدي إلى اسمرار في منطقة الإبط. يمكن في ناس ما تعرف تختار ديودرنت بالمواصفات هذه، أو في ناس تنسى بسهولة، وفي ناس ما تبي تستخدم شيء في مواد كيميائية ويبون شيء بديل للديودرنت يكون طبيعي يمنع التعرق. عندكم إما البوتوكس أو الشبة. الشبة عبارة عن ملح طبيعي يمنع التعرق بجدارة، ما له آثار جانبية وما يسبب سمار أو سواد في الإبطين. أي شخص تسبب له الشبة حساسية أو حكة، أنصحه أنه أول شيء يسخنها، بعدين يطحنها عشان تكون أنعم، بعدين يخلطها بزيت طبيعي ويستخدمها مرة بالأسبوع مو يوميا. بالحالة هذه راح تتحملونها وترتاحون عليها أكثر.